السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الشرفه. نعم اخويا. بغيت نتكلم مع غادي نتكلم مع الناس اللي مع من كنتكلم دابا. كنتكلم مع واحد الشعب اللي معدين علينا بزاف، مكرفصين علينا بزاف، اللي هذه مده 43 عام وهما عندهم واحد الجيش، عندهم تما البوليزاريو، موكلينو، معلفينو، مشربينو، عاطينو السلاح، عاطينو وباغيينو ما عرفتاش واش باغيينو يهجم على المغرب ولا اش قرايتهم، ما عرفت. حنا هاد الشيء هاد المدة كلها من الاستقلال ديالهم عمرنا ما درنا شي جيش عندنا، ومن جهدنا نوضوا نعاونوا اصحاب القبائل، نعاونوا الطوارق، نعاونوا اصحاب مزاب، ولكن حنا عندنا المبادئ والاخلاق، حنا راه ما كنحترموا الجوره، فهمتي؟ بركة من السياسة. دابا بغيت نتكلم معكم كيف كل مرة كنبين لكم الخضار والفواكه واللحومات ودوك تبارك الله داك الحوت وداك الشيء. اليوم انا دايز في الطريق، انتم دايرها طريقه chantier، فهمتي؟ ها الطوموبيل ديالي راه مستاسيونال ديك الجهة، شفتيها؟ المهم بان لي هاد السيد كيبيع الدلاح، فهمتي؟ وما نعرف نتوما هاد الوقت واش عندكم الدلاح ولا ما عندكمش. سي محمد خليني نخدم، خليني خدام، انت نسالي. سيد الرئيس، سادة القضاة، أبكي الحبس باسم جلالة الملك لو تحت الجلسة، إننا ذاهبون إلى يثرب. يا قريش، ألم تشاهدوا بلال؟ يلا دابا صافي، صبر صبر. الله يحفظكم، الله يحفظكم. عطي واحد الدرهم نعطيه. جلالة الملك نصره الله. تشتري من حسابي انت. ماني ندلع فيكم القوالب. صافي خلينا من الهضرة عفاك، واه خلينا نبيعو ونشريو. المهم هذا السيد هذا راه دايز، راه كيرشق، راه رشق عليه وبارك. قلت لكم عاد تبارك الله ما عرفت انتم واش عندكم دلاح ولا ما عندكمش. الحمد لله هذا غير السيد عنده واحد البيكوب وكيبيع الدلاح في الطريق. خويا هاد الدلاح بشحال كيلو؟ 4 دراهم اخويا. انتوما 4 8 80 ريال هي 4 دراهم مغربية، ما يساوي 44 دينار جزائرية على حساب الصرف ديال البنكه، فهمتيو؟ ايوا المهم انا ها انتم الا كان عندكم الدلاح والا كان عندكم الدلاح في هذا الوقت وبهذا الثمن ب 44 دينار الكيلو، نقول لكم برافو. عمرني ما نبقى ندير فيديوهات. سيدي، بسلام عليكم وفرصه اخرى ان شاء الله بحول الله.